صفة قديمة جاي يخلف الدار. كيفاش؟ صفة قديمة؟ حنا من وقتاش عندنا حسيف مع الناس؟ خلاص فارس، قلت لك حسيفة قديمة، خلينا في المفيد. المفيد هذا مادام ضربك دوك تسمى هذه حكاية جديدة، والمفيد هما دراهم الناس اللي يسرقوا، نرجعوا من جيبنا دوكا. ها؟ كي نقول لك مزيد تقول لي حكاية قديمة. ولا تهدر على الدراهم ما تكسرش راسك، نرمبورسيهم لك انا ورضا. نكسر راسي مادي، دراهم ماشي مشكل، هادو اتاكاونا في transfert، تسمع عندهم كاع الطلع تاعنا، بين ليلة ونهار يخرج لنا هذا ما نعرفوش كاع شكون، عنده رجال وعنده كرارس. من وقتاش عندنا حسيف مع الناس؟ واش من حسيفه هادية؟ هي صح، صدموا بكرارس خشان. فيستون ماهوش وحده، déjà ما على باليش كامل كيفاش دار باش خرج من الحبس. si كاين affaire.